السلام عليكم ورحمة الله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومرحبا بكم في فيديو جديد إن شاء الله ووصفات جديدة. إن شاء الله هذا الفيديو يلقاكم كاملين بخير وعلى خير وكاملين بالصحة ديالكم. صورت الفيديو هذه مدة وما حطيتوش عاوتاني، المهم عذروني، أنا إنسانة إلا غبرت وإلا جيت كنجي ونطل ونمشي، ماشي مشكل، غير عذروني. المهم الفيديو ديال اليوم عباره عن عده وصفات. الا عندك شويه ديال الدجاج كتعرفي كي تحضري منه كويره ديال الطاجين، المهم اللي بغات تاخذ فكره بسيطه، تحضري كويره ديال الطاجين يجيو معلكين وبنان، وواحد البسبوسه ديجا حطيت الفيديو ديالها قبل، هي حطيت الفيديو ديالها بوحدو قبل لحقاش الفيديو جا طويل. وواحد السلطه صيفيه بامتياز وكتجي رائعه والبنه ديالها يا سلام. المهم حبيت نشارك معكم هذه الوصفات، ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. فإلا دخلتي الفيديو ديالي مرحبا بك في القناه ديالي، فان شاء الله تبعوا الفيديو من البدايه ديالو للنهايه ديالو باش تعرفوا على الوصفات ديال اليوم. صراحه جو رائعين جدا، وتعرفي راسك كيفاش ديباني راسك بالقليل تحضري الكثير. هنا في الهاشوار غندير شويه ديال الصدر ديال الدجاج، عندي قطعه ديال الصدر ديال الدجاج واحده، درت معاها هنا الرز سلقته نص سلقه، ما سلقتوش كامل، غير غليته جوج غلوات، المهم حتى بدا طياب كيتخليه وطفيت عليه. ودرت هنا الدجاج ودرت عليه الرز ودرت عليه هنا جوج فصوص ديال الثوم ولا ثلاثه على حساب الرغبه ديالك. فكنطحنهم في الهاشوار مزيان حتى كيطحنوا ليا مزيان. فغنضيفوا عليهم باش هاد الكفته تولي لينا كثيره. ضفنا عليها شويه ديال الرز وغنضيفوا عليها شويه ديال الخضر اللي ما كيحبوهاش الدراري، الخيزو والكورجيت ما كيحبوهاش، فغنحكوها في الحكاكه رقيقه وغنزيدوها على الدجاج ديالنا، الخليط ديال الدجاج مع الرز. صراحه الطريقه ديالها سهله وبسيطه، ولكن كتعطيك واحد كيجيو هذيك الكرات ديال اللحم كيجيو معلكين وكيجيو بنان وفيهم واحد المذاق. صراحه ضروري تجربوها باش تعرفوا شنو كنعاود لكم. فهنا من بعد ما حكينا الخيزو والكورجيت كنعصروا الماء ديالو، من بعد ناخذ بطاطا حتى هي غنحكوها في الحكاكه الرقيقه ونعصروا الماء ديال البطاطا حتى هي، والماء غنحتفظوا به. هاد الطريقه درتها الا كان عندك الكميه ديال الصدر ديال الدجاج قليله استعملي هاد الطريقه، راه ما شاء الله راه غتعطيك واحد الطاجين تبارك الله كبير ويوكل العائله. او الا اصلا كنتي بغيتي غير ديري الدجاج، الا متوفر عندك الدجاج بكميه كثيره فتكتفي غير بالدجاج والعطريه ديالو والبصله والثومه وطحنيها مزيان وديري كويرات غير من الدجاج بلا خضره. ولكن انا درت هذه الطريقه لحقاش كان الصدر ديال الدجاج قليل. وكما ديما كنقول لكم نحاولوا نكتفوا بالموجود ونحاولوا من الاشياء القليله نحضروا اشياء ما شاء الله كثيره. هنا في الطاجين ديالنا غندير الثومه وبصله وغندير معاها شويه ديال الفلفله الخضراء ولا المهم ولا ملونه اللي متوفره عندك. فغنقطعوا البصله ديالنا والفلفله الحلوه، المهم اللي متوفره ملونه ولا الخضراء ولا اللي حبيتي غديريه. المهم ديما حاولوا تكتفوا بالموجود. فغنديروا البصله ديالنا والثومه والبصل والفلفله مع شويه ديال زيت الزيتون، نديروهم في الطاجين ديالنا نخليهم يتشحروا شويه، ندير لهم شويه ديال التوابل، المهم على حسب اللي عندك. انا هنا درت الحرقوم ودرت شويه ديال الكاري ودرت شويه ديال الفلفل الاسود والملحه. هنا من بعد ما سلقات لينا البطاطا اللي قطعتها في الاول نصفوها من الماء ديالها ونخليوها تبرد، هي اللي غنديروا بها واحد السلطه. الا جربتيها غتولي من السلطات اللي غتعتمديها ان شاء الله في المطبخ ديالك. فكنخليو البصله والفلفله تشحر لينا وغناخذوا هنا واحد جوج حبات ديال الطماطم ولا ثلاثه على حسب اللي بغيتي انتي. غتحكيهم في الحكاكه وتزيدي عليهم واحد المعلقه كبيره ديال معجون ديال الطماطم وتخلي هذاك لاصوص يتشحر شويه، عاد ديري عليه الكويرات ديال الدجاج. طاجين ساهل بامتياز وصراحه كيجي واعر في المذاق ديالو، ان شاء الله تجربوه وتبعوا الطريقه والتفاصيل ديالو باش يطلع لكم واحد الطاجين معسل يا سلام. هنا درت جوج حبات ديال البيض نسلقهم غنديرهم حتى هما في السلطه. سلطه بسيطه، راه ما تقولوش زعما شي غدير شي سلطه بريستيج ولا شي طاجين بريستيج، راه هادشي ديال البساطه التامه ويجي بنين.
عرفتوا باش يجيك بنين، راه ماشي تكتفي بالموجود وتحضري باللي عندك وتقولي بسم الله وان شاء الله يدير لك فيه ربي البركه ويدير لك فيه ربي البنه. هنا من بعد ما درنا الكويره ديال الدجاج غناخذوا 6 الكويرات ديال الدجاج ديالنا في لاصوص، وغناخذوا الماء اللي عصرناه من الخضره ما غنكبوش، غنديروه هو اللي غيعطينا هذيك التعليكه النشا ديال البطاطا، وهذيك الماء ديال الخضره غيعطينا التعليكه ديال لاصوص. فغنديروا هذاك الماء ديال الخضره اللي عصرنا ونخليوه جانبا. هنا حضرت السيرو ديال البسبوسه ديال الشوكولا اللي كنت حطيت من قبل الفيديو ديالها، لحقاش صورته كل فيديو نهار واحد. وهنا غناخدو شويه ديال الربيع قزبور معدنوس مخلط ولا قزبور اللي عندك، مع الحامض ومع شويه ديال مطيشه سوريز ومع الزيتون باش نزوقوا الطوجين ديالنا ونخليوه يطيب على خاطر نقصوا عليه العافيه. وبقاو ردوا ليه البال لحقاش الرز كيشرب، الرز يعني كيشرب لاصوص. بقاو ردوا ليه البال، ديروه على عافيه تكون مهيله الا ما بغيتوش يتحرق لكم. فمن بعد ما كنديروا عليه هنا الحامض والفلفله والمطيشه والقزبور، غنرشوا عليه شويه ديال الملح من الفوق ديالو ونخليوه حتى نقربوا نطفيو عليه. ديما الطواجن ديالكم الا بغيتو تجيكم فيه البنه خليوه حتى قبل ما تطفيو عليه ب5 دقائق ديروا عليه واحد رشه ديال زيت الزيتون. انا درتها هنا ولكن خليوه حتى قبل ما تطفيو عليه ب5 دقائق وديروا له شويه ديال زيت الزيتون. فكنزدو عليه نخليوه يطيب على خاطر هنا كنت عجنت الخبز وبقيت كنطيب في الخبز وجات اختي وبقينا دو كندويو حتى ساليت الغدا وساليت التصوير. هنا نرجعوا باش نكملوا السلطه اللي قلت لكم. هاد السلطه صراحه جربتها واختي ووليداتي منو علي ماشي عزيز عليهم الخضره بزاف، خصوصا وليداتي، ولكن صراحه كلاوها. هنا كناخذوا كاسرونه ولا مقله غنديروا فيها بصله، الا مطفره عندك البيضه ما كاين كتجي فيها زوينه احسن من الحمراء. كنقطعوها شرائح وهذوك الشرائح نفرقوهم، والفلفله ملونه نقطعوها حتى هي شرائح ونديروا عليها شويه ديال زيت الزيتون ونحطوها فوق العافيه تشحر لينا ونديروا عليها شويه ديال الزبده. ما نخليوهاش حتى طيب كامل تذوب، لا غنخليوها حتى تبدا كتشحر لينا. وغنضيفوا عليها نضيفوا عليها الخضره اللي حضرت حتى هي. شوف ما شاء الله البطبوط كيجي منفخ ومفشفش من الداخل ديالو، ما كيجيش نهائيا معجن. فمن بعد ما كتشحر لينا الفلفله والبصله غناخذوا شنو غنديروا عليهم الكورجيت، حتى هي غنستعملوها هنا. غنديروا عليهم الكورجيت وغنديروا عليهم خيزو محكوكين، ماشي في الحكاكه رقيقه، غنديروهم في الحكاكه الغليظه شويه. فكنضيفوهم ونخليهم حتى يبدا الطياب يدخليهم حتى نحسوا نخليو خيزو ما نخليوش حتى يذوب، تبقى باقي فيه هذيك القرمشه ديال الخضره. فكنديروا عليه شويه ديال الزعتر ومليحه، الزعتر ومليحه. فكناخذوا البطاطا ديالنا من بعد ما بردات غناخذوا الخضره نديروها جانبا ونخليوها حتى تبرد لحقاش الخضره باقي سخونه. نخليوها جانبا حتى تبرد. وهنا غندوزو نحضر معكم البسبوسه اللي حضرتها سابقا في الفيديو. الا بغيتو نحط لكم الرابط ديال الفيديو نحطو لكم هنا، ولا تدخلوا للقناه غتلقاو الرابط ديال البسبوسه بلا ما نعاود لكم المقادير هنا. فبطاطا هنا والخضره ديال السلطه راه نخليوها حتى تبرد كما قلت لكم، ونقشروا البيض ديالنا ونقطعوه. هذا البيض غيعطي واحد نسمه زوينه. درنا ما بين الخضره اللي سلقناها والخضره اللي شحرناها كتعطي واحد نسمه زوينه صراحه، واحد نسمه زوينه غير جربوها. فان شاء الله تبعوا الفيديو من الاول ديالو حتى النهايه ديالو. فإلا وصلتي معايا لهنا ما تبخليش نهائيا ديري لي لايك الفيديو وديري لي شي تعليق زوين، واللي باقي ما مشتركاش في القناه دير الاشتراك في القناه ودير تفعيل الجرس باش يوصلها كل جديد. واخا انا معكزه شويه ولكن ماشي بخاطري بانني ما بغيتش نحط الفيديو على الاقل مره في السيمانه ولا جوج في السيمانه. كنحاول ولكن سبحان الله العظيم ما عرفت مالي هاد الاواخر، ولكن الحمد لله على كل حال. فالواحد يحاول يجتهد مع النفس ديالو ويجتهد مع هذيك الطاقه ديالو وهذيك الايجابيه ديالو، يحاول ما امكن يجددها دائما. وبقاو قولوا لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. ديما حاولوا ديروا الاذكار ديالكم الصباحيه والمسائيه وتحاولوا تستعدوا الطاقه ديالكم. الانسان مع الوقت ما عرفت تكوني ولا ما تكونيش تكوني خدامه على برا ولا خدامه غير في الدار، تكوني غير مع
روتينك ديالك النهار راه كتفشلي، راه كتجي واحد الوقت ما عرفتش، كتحسي بحال الا صافي ما بقيتيش قاده، كتحسي بالعيا، كتحسي بان ديك الطاقه الايجابيه اللي عندك بحال الا صافي، بحال الا كتمشي منك. فدائما استعينوا بالذكر، استعينوا عمروا النيه ديالكم، عمروا النيه ديالكم مع وليداتكم، مع الازواج ديالكم، مع في خدمتكم، فيما كنتوا في قرايتكم. حاولوا دائما تكون النيه ديالكم صافيه، وتحاولوا تجتهدوا مع النفس ديالكم. دائما حاولوا تجتهدوا مع النفس ديالكم باش تحاولوا تكونوا انسان طيبين. صراحه نقولها لكم، تحاولوا مهما تعرضتوا للاذى، كيف ما كان يكون، مهما تعرضتوا لهذا، حاولوا تجتهدوا باش تحافظوا على الانسانيه ديالكم، وعلى الطيبه ديالكم، وعلى الحنانه تكون في قلوبكم. فهاد الحياه كتحطنا في تجارب كتكون صعبه، احيانا كتكون صعبه جدا، ولكن ملي كتكون انسان مؤمن ومآمن بالقضاء والقدر، الخير ديالو والشر ديالو، فغتعرف كيفاش غتجاوز. واخا غتفشل وغتعيا وغتعكاز، ولكن غيجي نهار تقول الحمد لله، غتجيك الفيقه وتنوض. ضروري تنوض. اي حاجه بغيتي تجاوزيها او تجاوزها كيف ما كانت، تكون لابد منك تكون مؤمن بالقضاء والقدر، كما قلت لكم الخير ديالو والشر ديالو. وباش تنوض خصك تجدد دائما الطاقه ديالك، ودائما توعي راسك وتحاول تعطي هذيك الطاقه لنفسك. دابا غنرجعوا للسلطه ديالنا. من بعد ما بردت لينا الخضره، غناخذوا هنا شويه ديال الكركاع مع ديال الخس، نقطعهم ونديرهم مع السلطه، وندير معاهم واحد يogurt بدون سكر، يogurt طبيعي، مع 2 ملاعق كبيره ديال المايونيز، وغنديروا عليها شويه ديال الفلفل الاسود، وشويه ديال الكمون، وشويه رشه ديال الملحه، وغندير عليهم شويه ديال زيت الزيتون، وعصره ديال نصف حامضه. الصراحه الحمض راه كيجي مع اي سلطه درتيها، كيجي مع الحمض. فكنخلطوا السلطه ديالنا مزيان حتى تندمج لينا مع جميع العناصر، يندمجوا مزيان، ونحطوها في الطبيصله ديالنا. شفتوا راه ماشي بالضروره تكون عندك شي حاجه مكلفه، يعني تكون مكلفه بزاف ولا تكون غاليه باش تحضري غديوه. حاولوا ديروا الاجواء من الاشياء اللي متوفره عندكم، من الاشياء اللي عندكم. راه ماشي انك باش تقول راه هذه ماشي الحياه اللي بغيت، وهذا الشيء ماشي اللي بغيت. الرزق هكاك داير، الرزق ديالك هكا داير، الرزق ديالي هكا داير. يعني عمرك ما تشوف شي حاجه ماشي ديالك نهائيا. تقول الا شتي حتى شي حاجه عند انسان وعجباتك، قول اللهم بارك، الله يبارك ليه في رزقه، والله يبارك ليه في خيره. نهائيا تكون قانع. راه ديما كنقول لكم تكونوا قانعين، واخا تكونوا يعني عندكم الاحلام ديالكم والطموحات ديالكم، ولكن تحسوا بالنعمه اللي عندكم، وتعرفوا بالحق النعمه اللي عندكم كيف ما كتكون. واخا تشوفيها انت او تشوفها انت يعني قليله وماشي ما كتستحقاش، وبغيتي شي حاجه كثيره، ولكن سبحان الله العظيم ربي قسم لينا الارزاق ديالنا كاملين. يعني حتى واحد راه ماشي مخصوص، راه كيدير لنا السيد ربي في اختبارات، وخصنا نتجاوزوها مزيان وبايمان. الغدا ديالنا هو وجد طاجين كما كتشاهدوا، جمع لك وشتو غير قطعه ديال الصدر ديال الدجاج، حضرنا طاجين ديال الكويره ديال الكفته. وصراحه راه غايجبكم الا ما جربتوش، راه ما درتو والو، جربوه. انا كندوي مع الناس البسيطه اللي احيانا كتحتار شنو غتوجد الغدا. خذي اليوم فكره ونوضي جربي هذا الطاجين. الا كتشوفي هذا الفيديو في الصباح، نوضي جربي هذا الطاجين الغدا، واكيد غيعجبك، وان شاء الله متاكده غيعجبك. طاجين معسل ومعلك، راه بسيط جدا، ولكن البنه فيه يا سلام. وكما قلت لكم قبل ما تطفوه وديروا عليه شويه ديال زيت الزيتون، ها البنه وها التعليكه هي هذيك، والعافيه تكون دار وتكون مهيله. هنا من بعد ما شبعت الهضره انا واختي وكملت الوصفات، قلت لها انت اللي غتذوقي لي اختي، ما شاء الله متحمسه. قالت لي الريحه باينه كتشهي، صافي متحمسه. قلت لها انت اللي غتذوقي لي. وصراحه ما عرفت نحط لكم الصوت ولا ما نحيدو، راه شبعنا ضحك وشبعنا. الحمد لله كان نهار زوين، اللهم لك الحمد، كان نهار زوين بزاف. فتحمست، عجبتها السلطه وعجباتها البسبوسه. راه ديجا حطيت لكم الفيديو ديال البسبوسه، حطيت لكم الراي ديالها. فإلا وصلتي معايا لهنا ودخلتي ولقيتي هذا الفيديو
وعجبتك الوصفات غير زعمي جربيهم، راه واعرين وان شاء الله يصدقوا لك وان شاء الله تستمتعي بهم كما يجب. راه الوصفات كما قلت لكم واخا من بساطتها راه كتجي بنينه، جربوها وان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. انا ما قاومتش هنا، بديت قلت ندق ولا صافي حتى لقيت راسي كملتها صراحه جات واعره تستحق التجربه. هذه الكريات ديال الدجاج فغنقول لكم مرحبا بكم في القناه ديالي، ونقول لكم نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. في امان الله جميعا.